عليكم، j'espère راكم بخير. هذه غيبه، je sais، توحشتكم بالبزاف. ميرسي على كامل les messages تاعكم، يعطيكم الصحه. I'm back et باش ن rattraper، على بالي بلي absence كبيره، يعني بزاف ما قصرتش معاكم، يعني بزاف ما هضرتش معاكم. Et donc pour rattraper نديرو questions réponses، نبدا ن répondre على les questions تاعكم. Voilà، let's go. اول سؤال، شي سؤال vraiment، نقول لك merci beaucoup. Oui، راني وحدي، malheureusement ماما ما قدرتش تجي. C'était prévu تجي mais ما جاتش، ما قدرتش، donc I'm alone، I'm with my husband والحمد لله. المزيود اسمه زين. خيرناه كيف كيف. Voilà، كاين des questions كيفاش خيرتو الاسم، شكون خير الاسم. خيرناه كيف كيف، donc درنا une liste وبدينا حتى voilà عجبنا الاسم، جا ساهل خفيف، زين زين. نعم، eh oui، césarienne. واش راك دير ميرو؟ ماما. واش راك دير bébé؟ تعطي له سوساته. ستة ستة baby. Okay, why you have chosen the name of Sultan Zain? So my son's name is Sultan Zain. Why? Because my first child is Amir Murad. So Prince Murad, Sultan Zain. كيف كانت تجربتك الولادة الثانية؟ كانت صعبة على الولادة الأولى، كانت أصعب بكثير من الولادة الأولى. راح نحكي لكم كامل تفاصيل في اليوتيوب، درت لكم vlog راح نحطه إن شاء الله بإذن الله غدوة. Et voilà. وش؟ And love you too. بحبك أنا كمان. Love you. زين لما نشبه؟ Bon، مازال ما بانلاش vraiment لمن يشبه. He look like his brother I think. شبه الميرو كي كان bébé. But I don't know. مازال ما بانش vraiment، عنده une semaine، je sais pas، il a mon nez. Alors الحمد لله، شكرا على السؤال. Donc الحمد لله، I'm trying to راني نجرب ندير routine. Donc ميرو يقرا كيما على بالكم، donc يكون هو في القرايه، راني غير مع زينون في الدار، donc عندي الوقت كي يكون راقد. En tout cas في ال vlog تشوفوا ردة فعل ميرو غدوه ان شاء الله. J'ai vlogué، donc غدوه تشوفوا la réaction تاع ميرو. فيما يخص هذا الموضوع، انا مع انه كل وحده تسمع ال corps تاعها، تسمع روحها، تتبع احاسيسها، كل وحده كيفاش تحس روحها. كاين اللي elle se force، كاين اللي تحب تريح، كاين اللي تحب تنوض، كل وحده كيفاش. Donc ديري كيما تحبي انت. نحكي لك صعيبه vraiment، حسيت vraiment بلي في الغربه واللي ولدوا وحدهم صعيبه، ما عندهاش كاع زعما كيما تكوني entourée بيماك، خواتاتك، عجوزتك، donc صعيبه. Alors c'est des hauts et des bas moralement, c'est sûr, parce que déjà قبل l'accouchement j'étais pas bien moralement كامل. Mais j'ai كيما نقولوا سيت اني ن préparer روحي، اني كيما نقولوا نوجد روحي psychiquement. C'est très important توجدوا روحكم psychiquement. C'est des hauts et des bas، ايام كيما اليوم راني نحس روحي bien، كاع غدوه نوض نبكي. Donc كو على بالكم هذه هي كيما نقولوا تجيكم الهبطه تاع les hormones، ومن بعد c'est normal، c'est tout à fait normal، لازم تعيشوا معاها، كل حاجه تجوز وهذا ما كان. Voilà، merci. زين كان هنا دوك خرج مع باباه يلعب. Donc voilà، il faut juste واحد يدير روتين. انا مع انه ديروا روتين، دائما نقول لكم مليح انكم ديروا روتين، سواء بلا دراري ولا بدراري ولا براسك، مليح تكون عندك une routine، c'est très important. والله غير ما انا توحشتكم، والله غير توحشتكم، خش t'imaginer شحال. Mais مديت لروحي pause parce que vraiment حقيت هذيك la pause، vraiment moralement بزاف بزاف جوز بزاف فايس اللي كان il fallait ندير stop. Voilà، surtout تكوني بعيده وتكوني حتى ولدي وكامل les sentiments كاع يتخلطوا. Donc قلت اميره ديري pause، ركزي على نفسك، ركزي على عائلتك، ومن بعد تحس روحك bien عاودي ولي الانستغرام. ميرسي لانكم تفهمتوا هذا الشيء، نحبكم بزاف. Alors الحمد لله عندي هنايا زوج صحاباتي مقربات انتقلوا يعيشوا لهنا، يارا وفوزيه، نحييهم، coucou. ووقفوا معايا بزاف بزاف، كان ماشي هما ما شكيتش كنت غادره. Donc وقفوا معايا، عاونوني للدرك مازالهم. Donc يارا et فوزيه، si vous passez par là، love you girls، thank you so much. Voilà، parce que فوزيه c'est elle qui a gardé ميرو كي رحت نولد. يارا كيف كيف راهي قريبه، تكون قريب ليا، donc يجوا يطلعوا عليا، طيبوا لي، يعطيهم شكرا ويشنت. وعجبني الحال كي وقفت وشفت روحي ولي نقصت، parce que قبل déjà قبل ما نولد كنت بديت نقصت vraiment الماكله، ودوكا راني غير les soupes، les salades et les tisanes. Voilà. Where is lady؟ بان نحط لكم déjà la vidéo. نهار اللي راحت تشوفوا ميرو كيفاش، انا وميرو كيفاش بكينا. Bref, donc Lady is no more in our family, donc داوها une autre famille parce que ما قدرناش. Finalement, I'm not a dog person, impossible نقدر نربي كلب parce que سيد I'm a cat person. ما قدرتش الكلاب، قاعدة غير نقي، وليت كي مهبوله، كي maniaque، نمشي بال Dettol وبالجافيل والحاله. ما قدرت لهاش. شغل انا راسي يابس بزاف، كما كوليتو تعرفوني، نحب حاجة نديرها نديرها. Donc جبتها malgré que كنت حنولد وما عنديش expérience مع الكلاب وكامل، c'était juste pour ميرو. ومن بعد ما قدرت لهاش et I felt so guilty، تقدرش t'imaginer. والحمد لله لقينا لها une famille هايله، جاو داوها من ابو ظبي وصوروها لنا عندهم فرحانة parce que عندهم déjà un chien. Donc جابوا ليدي وبعثوا لنا des vidéos تلعب وكذا. Donc الحمد لله she's in a better place. ارجوكم ارجوكم ارجوكم، هادو التعليقات وهادو الرسائل و please ما تبعتوهم ليش، وما تبعتوهم حتى مرأة نافسة ولا أي مرأة حتولد ولا ولدت. علاش؟ دوك نقول لكم علاش. كل وحده كيفاش، وكل وحده كيفاش ال rythme ديالها، كل وحده كيفاش تحس روحها. كاينه elle se force، كاين اللي تقول لك non، لازم نوض، لازم نحس روحي bien. كل وحده كيفاش. Donc s'il vous plaît، هذا ما كان، please, thank you. كاين واحد les questions كي نقراهم دوكا يجيني الضحك parce que شغل بسم الله بسم الله بسم الله، وهكا كاع نعانيو من هاد la question. انت هذا وين زيدتي؟ غادي تزيدي؟ تزيدي ولا خلاص؟ علاه؟ واي كيسمع وليدك الكبير؟ صبتوش وليدي الكبير، الله يبارك، ربي يحفظهم ان شاء الله ويحفظ لكم ولادكم. وليدي الكبير اسمه امير، نعيطوا له ميرو. Voilà, bon, je pense que voilà, les stories راه من نمل كيما نقول خلاص. Donc j'espère que كيما نقولوا تكونوا بخير، j'espère que راكم بخير، moral راهو bien ان شاء الله. Gardez ال moral دائما، stay positive دائما و stay strong surtout, et c'est tout. نقول لكم تهلاو بزاف رواحكم. J'essaie ن répondre ال maximum على les questions, mais غدوه ان شاء الله يكون le vlog YouTube et I'm back on YouTube. راني ندير لكم ان شاء الله chaque vendredi vidéo اذا قدرني ربي ان شاء الله. Sinon دوكا نروح نقعد شوية مع زينون، تكا شوية parce que forcيت روحي و voilà، مازال ما نحيتش من الخياطه. Donc voilà، هذا ما كان. تهلاو بزاف رواحكم، نحبكم بزاف.